والسلام على رسول الله. دي رسالة تانية أنا أقدر أوجهها يا جماعة. حاليا إحنا عالقين بغض النظر عن الكلام. السادة ضعافي النفوس، الناس حاليا ضعاف نفوس وبيسرقوا في المخازن وبيسرقوا في أموال الناس يا ضعاف النفوس. أنا شاهدت بعيني والله على ما أقول شهيد، عربات لواري وتوك توك بيسرقوا في شركات وجايين خاشين بيها مناطق معينة، بتسرقوا في حق ناس. انت اذا كان ما زي التغانيك وبتنفعك تاكد بان الله سبحانه وتعالى يراك يا عفن يا حرامي. ورساله ثالثه بوجهها الثانيه، الرساله الثانيه بوجهها للتجار. يا اخي اتقوا الله، انا غير تاجر لكن اتقوا الله في المواطنين يا اخي. ما تبقوا تجار زمات ربنا ما بارك لكم اقسم بالله. الناس في شنو احنا في شنو يعني؟ الناس في شنو احنا في شنو؟ احنا وجهنا رسالتين لحميدتي وللبرهان، وجهنا رساله لاخواننا في السعوديه، ووجهنا رساله للدول الاوروبيه انه والله علي الطلاق بالثلاثه يا الساده الاوروبيين والامريكان ما بتحل مشكلتنا. وحاليا سبب مشكلتنا احنا حاليا هو التدخلات المشكله السودانيه. انا زي ما في ناس رسلوا لي في الخاص وهددوا فيني، انا بقولها ثاني. المشكله انا بقولها ثاني وثالث ورابع، المشكله السودانيه ما بحلوها الا المصريين والسعوديين. المشكله وانا بقول لكم المشكله الحاليه الحاصله في السودان دي ما بحلوها الا اخواننا المصريين والسعوديين. ليش؟ وما دلينا ثاني مع احترامي الشديد للجنسيات العربيه الاخرى، احنا عندنا اسبابنا الخاصه. والرساله الثانيه اللي بقولها انا للقنوات الفضائيه الكاذبه ما عندها مهنيه. انا قاعد في التلفزيون قبل بيتكلموا ويقولوا والله اشتباك عنيف في منطقه كذا، وما في اشتباك. القصد شنو؟ سؤال انا بتساءل يعني. انت القصد شنو؟ انا بتساءل يعني. ده سؤال انا بوجهه لكم يا الساده بتاع القنوات الفضائيه المأجوره المعروفه. اما عملاء السفارات وبايع الذمم فلنا حديث اخر معهم كشعب سوداني. عملاء السفارات وبايع الذمم، الحاجه الحاصل فيها الشعب السوداني ناودي سببه انتم يشهد الله والله على ما اقول شيء، ولينا حساب معاكم. احنا بناشد اخواننا ثاني، انا برجع مناشدتي. اي زول يا جماعه كان لقيت لك باب فاتح بتاع زول ما تشيل لك حاجه، وبتظهر لكم فيها اولادكم يذهب من حيث اتى، وكل جسم نبت من سحت فالنار اولى به. انا شايفه معين. احنا ما قادرين نعبر والله انا ما قادر اعبر بالمناسبه للحاجات الشريفه. الشعب السوداني ما بيستاهل الكلام ده يا جماعه. الشعب السوداني الطيب الكادح ما بيحتاج والله. ما اقول شنو ما بنستاهل. انا ما اقدر اقول انا بستاهل، لكن الشعب السوداني حاليا ما يعني. وبشكر اخواننا المصريين اللي فتحوا الحدود للناس اللي كانوا بيتكلموا في الميديا وبسيئوا لمصر. شوفوا مصر عامله شنو حسي حاليا، فتحت الحدود. وداني عندي لها لايف، مصر دي عندي لها لايف مخصص